السلام عليكم أعزائي متابعي مطبخ أكلاتي. اليوم جبت لكم شوربة صحية لمعالجة الزكام. المكونات المطلوبة: طماطة واحدة، فلفل أخضر واحدة، بصلة، فصين ثوم، كوب شوفان، كوب ماء، ليمونة واحدة، والملح والشعرية والفلفل الأسود. بالخلاط نضع الطماطة والفلفل الأخضر والبصل والثوم وكوب الشوفان وكوب ماء. وهسه وضعنا الخليط بقدر على النار، ونضيف زيادة كوبين من المي. نتركه يطبخ على نار هادئة مع استمرار التحريك. بعد ربع ساعة نضيف له الشعرية والملح والفلفل الأسود والزنجبيل. بالأخير نطفيه، يعني من تستوي الشعرية نطفيه، نضيف له العصير الليمون. وإن شاء الله الصحة للجميع.